اذا ماكو شجر يعني ماكو اكسجين، ماكو حياة. الشجرة تاخذ ثاني اكسيد الكربون تعطيك اكسجين من قدره الله. من ماكو شجرة يعني ماكو طيور، من ماكو طيور يعني ماكو عش بطير، من ماكو طير يعني ماكو حيوان يجي ياكل هاي الشجرة. تصير عندنا فقر عام بالتصحر، بالحياة، بالطيور. قبل العصافير تشوفها بالشارع، مش هسه ماكو، لان قلة الشجرة، قلة الشجرة وانعدامها. الشجر لان لا تعد ولا تحصى. يوم كل بالاسبوع انا اتسوق ب 10,000 دينار من مشتل الحجي مهدي، ويساعدني الرجال، يعني يعطيني فوق طاقتي. كل اسبوع ازرع حلقات مع الله، فما اقدر اعد لك اياها. بس الناس اللي تشوفه تلاحظني اني يوميا اسقي الاشجار مالتي، ما اعوف العطشانات. في بغداد أصبح توسع بالبناء كثير، قطع أراضي هواي أخذوها كانت هي مزارع، تحولت إلى بنايات، والشجرة راحت ماتت، بعد ماكو شجرة بديلة لها، ما يبدلون وحدة بوحدة، خلوه هيك شجرة تعبانة ماتت، تبقى الأبنية هي سيدة الموقف والمولات وغيرها. أنا من أجي شايل الزرع يتلقوني ناس يرحبون بي، يساعدوني، يقدموا لي مي، يسقون وراي، يحافظون على الشجر.